اعتقد نفس اللاعب بوفال مع امه، الامهات المغربيات اللواتي رافقن الفريق وكان تصرفهم وادائهم شيء بيرفع الراس. في واحد حاول بكل مسخره وبكل غباء وايضا باستهداف انه يقلل من هذه القيمه، وقال احنا امهاتنا لا يرقصن معنا ومش عارف ايه، لانه هذا قطعا اللي ربته زي اللي ربت عبد الله بن زايد، قطعا اللي كتب هذه التغريده واضح جدا يعني. فعشان هيك انا في رايي تساؤلاتي اللي بدي اطرحها انا انه هو الفيفا هذه، يعني انتوا بتجيبوا حكم ويلا اعمل اللي بدك اياه، يعني ما في رقابه على الحكم، ما فيش محكمه استئناف لما ارتكبه الحكم. واضح جدا يعني من ابجديات التحكيم، يعني هذا الرجل زي الحكم الثاني، يعني زي مخالفات الحكم الاسباني اللي اسمه لاهوز، ما لاهوز هذا اللي اعطى مليون ورقه صفراء وكان يدير المباراه بشكل مضحك. يعني انتوا كيف بتجيبوا هذول المحكمين يعني؟ ليش تم تجاهل الحكم المغربي؟ في حكم مغربي برضو انا ناسي اسمه، انما هو اعتقد انه مقيم او يعيش في عندنا في اوستن، من يعني من المحكمين الممتازين اللي برز اسمه خلال المباريات. ايش معنى يعني تم اختيار الحكم المكسيكي هذا، وايش معنى يعني انه كل قراراته في اللعب من اولها الى اخره كانت لصالح المنتخب الفرنسي، كان مستهدف المنتخب المغربي بشكل واضح. والتساؤل اللي بيطرح نفسه مش بس في حكايه البنالتيز اللي حرم المنتخب المغربي منها، وانما الفاولات، وانما الحمله الاعلاميه المرافقه للمباراه اللي كانت، يعني وكانه في قرار دولي حتى انه المغرب ما يصل. هجوم مش معقول على وكلياته. والله انا بربطها مش بس في قضيه اللعب، انا بربطها بموقف هذا الفريق العربي اللي رفع راسنا فعلا، واللي عم يتعرض الان هو وافراده الى ضغوط، الى درجه قيل انه صدرت له اوامر او تعليمات مش عارف انا من مين انه ممنوع ترفعوا العلم الفلسطيني. هذا هو اللي اقلقهم. ما هو اداء الفريق المغربي زي الكاريكاتير، انا شفت صوره او كاريكاتير في احدى الصحف الاسرائيليه بيقول لك احنا كنا ابرز الخاسرين، الاسرائيليين بيقولوا احنا كنا ابرز الخاسرين في المونديال مع انه احنا ما اشتركنا. طبعا لانه الشعارات التي ساهم الفريق المغربي في رفعها والاعلام التي رفعها الفلسطينيه ساهم في اسقاط التطبيع مع الصهاينه، هي اللي خلت واحد زي نتنياهو ينط للسماء. شفتوا اخر تصريح لنتنياهو اللي بيقول لك احنا ضروري نركز على مساله التطبيع مع السعوديه، لانه التطبيع مع السعوديه مهم جدا بالنسبه لنا، وهذا هو اللي راح يعمل عليه نتنياهو في الايام القادمه، انه يعني يمارس التطبيع او يقنع. هي السعوديه اوريدي طبعت، ومحمد بن سلمان مين هم اللي طلعوا يتغنوا باسرائيل ويحكوا اسرائيلي وجابوا اسرائيليين يلفوا في المدينه وفي مكه المكرمه؟ ما هو ابن سلمان يعني، انما هو يريد انه يكون التطبيع علني بقرار علني وببيان علني. المسألة كلياتها يعني نظر للمباراة، مباراة المنتخب المغربي مع المنتخب الفرنسي من انا اعتقد من هذه الزاوية، من الزاوية السياسية. كان في قرار بانه المنتخب المغربي لا يتقدم اكثر من هيك. ما هي كانت مصيبة بالنسبة لهم لو المنتخب المغربي توصل الى النهائي واخذ الكاس، انه المنتخب كل العالم حيقعد يتفرج على المنتخب المغربي في مباراته، مباراة الكاس. والمنتخب المغربي كان بيلعب فوتبول انما في نفس الوقت عم بيلعب سياسة بحذائه. حذاء اللاعب المغربي قدم خدمة للقضية العربية الأولى، قضية فلسطين، أكثر من كل الحكام والزعماء العرب. عشان هيك أنتم ملاحظين الهجمة واضحة جدا يا عم، بدهاش ذكاء. الهجمة التي تشن الآن على الفريق المغربي وعلى المدرب المغربي وعلى اللاعبين المغاربة وحتى على أمهاتهم وعلى قطر. قطر الآن تشهد هجوم واضح. أنا عملت حلقة بعرفش إذا أبو زيد أنت رفعتها، في بيتعلق بالرشوة الفرنسية. ما الرشوة الفرنسية؟ جابوا سيرة الدكتور المري. هذا الرجل من أفضل الخبراء العرب، من أفضل العاملين القطري المري، اللي هو رئيس كان
اعتقد كان عمل في فتره ما في النيابه العامه او شيء من هذا القبيل، رجل خبير. و وقضايا حقوق الانسان معروف، اسم معروف دوليا. والله انا التقيت فيه، يعني انا تعرفت عليه، قعدنا تحدثنا يمكن 3 4 ساعات من 3 4 سنين يعني. واخر زياره الى تركيا حتى تحدثت انا والدكتور ايمن نور. الدكتور ايمن نور معجب جدا بشخصيه الدكتور المري. هو اللي الان في حمله اعلاميه زعبطيه اماراتيه التمويل فرنسيه التواطؤ في قضيه انه والله كان حامل مغلف وفيه مش عارف شو راح اعطاه لفلان وكذا. رجل في مقامه يتهم بمثل هذا الاتهام، وكانه مخبر صغير زي المخبرين اللي بعينهم ابن زايد يروح بيبعت زي حمد المزروعي وكذا. واضح جدا انه في حمله يا عمي، وفي حمله يعني الحمله على المنتخب المغربي مواكبه للحمله على قطر، لانه الكثير من مفرزات المونديال جاءت بقيم جديده، باخلاق جديده، بشعارات جديده. وهذا ما كان الدول غيرها ما بدها مثل هذه الشعارات، ما بدها انه اعلام فلسطين ترفع، ما بدها قضيه العادات والتقاليد. حتى على صعيد التجارب الشخصيه، يعني انا شفت كثير من اللقطات لزوار، لمسؤولين كبار من الخارج، للاعبين، لصحفيين دخلوا في تجارب خلال اقامتهم في قطر، والتجارب لها معنى. انا شفت واحد انجليزي كان رايح بده يزور احد الاشخاص يعني، واخطأ في العنوان ودخل الى بيت، فتح الباب ودخل الى المضيف الى الساحه الرئيسيه والبيت، وتبين انه العنوان خطأ، واهل البيت ما طخوا. والله لو عندنا في امريكا مجرد ما يصل على الباب الخارجي بطخوه بقتلوه، تراسباسين بيقولوا لها. دخول. في قطر بالعكس استقبلوه، قالوا له اول شيء تفضل، وبعدين لا، العنوان اللي بتدور عليه هو في دلوه. هو الرجل طلع مندهش، قال احنا دخلنا على البيت، تخيلوا، والبيوت ليست مغلقه. انت لا يمكن تلاقي بيت في امريكا هنا مش مغلق. احنا الواحد بيقعد في البيت وبسكر الشبابيك وبسكر الباب وبسكر مناخيره وبسكر عيونه وبسكر ابوابهم مفتوحه الجماعه. ورجل غريب اجنبي دخل وصل لنص القاعه، والجماعه رحبوا فيه ودلوه على العنوان، ما قتلوه. ما هي هذه قيم جديده، هذه شغله مش معروفه. حتى قضيه انه كل لاعب مغربي كان يركض ويروح يقبل ايد امه او ايد ابوه، هذه كانت قضيه جديده لم تحصل في تاريخ مباريات كاس العالم من لما صار في شيء يصير كاس العالم. في كثير من الصحافه الاجنبيه صارت تقول احنا بطلنا، احنا نسينا قضيه ان الواحد يروح يبوس ايد ابوه او ايد امه. يعني هذه مسائل في مجتمعنا هنا. احنا هنا الولد لما يصير عمره 14 15 سنه بيطلع بيعيش برا. انا عمري ما شفت والله العظيم من لما حطيت رجلي في الولايات المتحده الامريكيه من سنه 1985 عمري ما شفت ولد باس ايد ابوه ولا باس ايد امه في امريكا. الشغلات اللي افرزها المونديال الذي اقيم لاول مره في دوله عربيه وباحترافيه عاليه على كل الاصعده، فيما يبدو انه في قرار باجهاض مفرزات هذا المونديال لناحيه الفريق اللي لعب دور رئيسي، الفرق الثلاثه، الفريق السعودي، المنتخب السعودي اللي لعب لعبه عظيمه في المونديال وهزم الارجنتين اللي ممكن يحمل الكاس الان. لانه حتى لو اخذ الارجنتين الكاس الان راح يقولوا لكنه السعوديين غلبوه 2. ولناحيه اللعب العظيم للمنتخب التونسي، ولناحيه النجم المونديال اللي هو المنتخب المغربي. انا في رايي المنتخب المغربي هو نجم المونديال بالخطط اللي اتبعها، باللعب اللي اداه، بالاداء، في كل شيء. في هناك مشروع دولي تقف وراءه مليون جهه وبتمولها الجهه ما غيرها الزعبوطيه لاجهاض مفرزات هذا المونديال، لانه ما بدهم يقال انه المونديال نجح، وانه الدوله العربيه اللي نظمت المونديال نظمته بطريقه لم ودون يعني دون اعلان فج انه احنا هدفنا رفع كذا. لا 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 لا، هي اجت كلياتها بشكل تلقائي وبقرارات ذكيه، وكلياتها كانت قضايا
يعني حتى قضايا المنع الشرب والشغل المثليين وكذا، هذه كانت تنسجم مع قرارات الفيفا. يعني في ملاعب، ما احنا صارت عندنا المونديال صار في امريكا هنا، ما كانوش يسمحوا انه الناس تشرب خمور في الملاعب. يعني انا قبل اسبوع لسه كنت ولا قبل اسبوعين نزلت، شاركت في الاحتفال اللي صار في الداون تاون في هيوستن. ما شفتش محلات بتبيع خمور، ما سمحوش لحدا يبيع خمور في مناسبات رياضيه. ايش معنى يعني بدكم في قطر؟ عشان هيك انا كان احتجاجي على بعض العرب اللي دخلوا مدسوسين، اعلام عربي مدسوس دخل حتى يلعب في المساله الدينيه ويحول القضيه لقضيه دينيه عشان يثير الغرب على اساس ديني. انه والله احنا منعنا شرب البيره لانه الخمر والميسر والانصاب والازلام. لا، احنا منعنا شرب البيره لانه قوانين البيره لا تسمح بهذا. لانه اذا انت طرحت القضيه من زاويه دينيه حيجي واحد، هم قاصدينها هذه. لو دخلت في جدال مع الاعلام الزعبوطي انه لا احنا نحرم منعنا شرب البيره لانه عشان اسباب دينيه، حيقول لك طيب ليش سامحينها بالفنادق؟ وحيدخلونا في هذه الزنبليطه. عشان هيك كان استهداف مخطط ومدروس. وقمه الاستهداف القضيه المسخره هذه اللي محاولة الباس تهمة ال 500 مش عارف 600 ألف يورو، إنه والله هذه الدكتور المري هو اللي راح أعطاها لهذه النائب البرلمانية. مع إنه خذوا مني والله أنا أشم رائحة آل زعبوط في الموضوع. هم وراء الموضوع، والفلوس تبعت الكاش هم وراها تبعت المغلفات. لانه سياسه المغلفات هذه سياسه اماراتيه زعبوطيه. انا عملت حلقه مش عارف ابو زيد عن هذا الموضوع تحديدا، عن قضيه الرشوه الفرنسيه. انا عملت حلقه كامله، يمكن في اي لحظه ابو زيد يرفعها، بينت فيها انه سياسه المغلفات والرزم هذه سياسه اماراتيه زعبوطيه. انا شاهد عيان عليها لما كنت مقيم عندهم هناك. ملهاش علاقة بالدكتور المري، وخاصة انهم ربطوها بالدكتور المري اطلاقا. هذا رجل اكبر من ان يقال انه بيحمل مغلفات وبدور حتى يشتري مواقف بعض الدبلوماسيين والسياسيين السمج اللي لاستغلال هذا الموقف في اجهاض مفرزات المونديال ونتائج المونديال. هذا المونديال بلاعبيه بمواقفه بتنظيمه قدم خدمة كبيرة للقضية الفلسطينية بشكل رئيسي، وللعالم العربي بعاداته وثقافته وقيمه الراقية، ولا يراد هذا. وعلى كل الأحوال يعني القول إنه والله فرنسا تمكنت من إقصاء إفريقيا بانتصارها على المغرب، هذا ضحك على اللحى. لأنه إحنا شفنا إنه الفريق الفرنسي كله إفريقي أصلا. يعني وين أني إفريقيا اللي أقصتوها أنتم؟ في لوحة برضو أو في كاريكاتير نشر في إحدى الصحف وقت حكاية المنتخب التونسي، ما هو منتخب برضو إفريقي. قالوا إنه يعني حطوا صور كل أعضاء المنتخب التونسي، وقالوا وحطوا جنبه صورة أعضاء المنتخب الفرنسي. قالوا المنتخب الإفريقي التونسي كلياتهم بيض، والمنتخب الفرنسي كلياتهم من البشرة السوداء. فقالوا شو قضية إفريقيا يعني؟ وكأنه إفريقيا أصبحت ولاية، كانت مستعمرات فرنسية يعني. ويراد توظيف أنا لا أرى أي إنجاز فرنسي في موضوع كرة القدم على الإطلاق. في هناك عملية استثمار سياسي، والاستثمار السياسي قائم على قضايا الدس والتلاعب الإعلامي بشكل واضح وواضح جدا. أنا في اعتقادي أنه زيارة معكرون أصلا وحضوره للمباراة مباراة المنتخب الفرنسي والمنتخب المغربي جزء من المخطط، جزء من محاولة إجهاض منجزات هذا المخطط. ومعكرون له أصبع في قضية النائبة هذه اللي لقوا عندها مغلف وبلش يقولوا المغلف قطري. دور بقص ايدي، ما هو تبين انه رؤساء فرنسا كلياتهم كانوا يشتغلوا باموال القذافي. ما القذافي فضحهم، اللي راحوا قتلوه هو اللي كان كلهم، وحتى تبع بريطانيا. شو اسمه هذا اللي بيشتغل مستشار الان عند ابن زايد. هذه قيادات أوروبية وسخة لم تتعلم، قيادات بدها
يعني ولا بلاش نقلب الموضوع الى يعني الى موضوع سياسي. يمكن نحكي في هذه في هذا الموضوع، لانه توني بلير برضه بصمات توني بلير. ما هو انت لما تيجي تقول عيال زايد هذول لا بيفهموا ولا راسهم ولا رجليهم، اللي ورا الموضوع كله توني بلير. كل المخطط الاخير بما فيه مخطط تمويل الاجهزه الاعلام اياه ومهاجمه المونديال بسبب شعاراته والاخره، كلياته مخطط تون بليري زعبوطي، والتنفيذ تم على ايادي صحافه ترتزق من عيال زايد زي فرانس بريس، وزي المعلقين اللي شفناهم مؤخرا، واكثرهم اسرائيليين. يعني كل المساهمات الاسرائيليه في الصحافه الاسرائيليه التي ذهبت الى قطر، وطبعا عشان ما حد يقول لي سمحوا لهم يدخلوا، هذه برضه قوانين الفيفا. يعني قطر لا تستطيع ان تمنعهم، ويا اما تقبل ان تقيم المباريات على ارضها، يا اما انه تمنع او لا تمنع. مع ذلك ذهب الإسرائيليون إلى قطر، وشفنا النتيجة كيف. حتى الجمهور البرازيلي كان يرقص بالأعلام الفلسطينية. أي حال احنا سوف ننتظر المباراة. لسه الفريق المغربي راح يلعب يوم السبت، يمكن مش هيك، بكرة راح يلعب مباراة. حتشوفوا رد الفعل الجمهور العربي والمغربي في الملاعب. لن يستطيع أحد أن يمنع المواطن المغربي أن يرفع